فوالا السلام عليكم، معكم خالد جيستيون كونطابل. بون فهاد لا فيديو هادي غادي نحاول انني نهضر على واحد لو كونسيبت في لا كونطابيليتي اللي هو تري امبورطون، اللي هما لي زامورتيسمون. لي زامورتيسمون كيقراوها الناس ديال الباك، الناس ديال بروميير اني في لافاك، لي ستا لو اس تي. يعني واحد لو كور اللي هو تري امبورطون، وواحد لا تكنيك اللي هي تري امبورطونت في لا كونطابيليتي. بون شنو هو لامورتيسمون؟ L'amortissement هي une constatation comptable d'une dépréciation définitive de la valeur d'un actif immobilisé. يعني هي واحد لا تكنيك كونطابل اللي كتسمح لينا اننا نكونستاتيو واحد لا ديبريسياسيون ديفينيتيف، وعقلوا على هاد ديفينيتيف هادي. يعني لا رجعة فيها، يعني irréversible. ملي كتنقص لا فالور صافي راه كتمشي، ما يمكنش ترجع ديال واحد لاكتيف ايموبيليزي. وملي كنهضروا على لي زاكتيف ايموبيليزي كنهضروا على لي زيليمون دو لا كلاس 2، ولكن ماشي كاملين. عندنا بزاف ديال لي زيليمون، باغمي هاد لي زيليمون هادو كاينين شي وحدين اللي هما امورتيسابل. بحالاش؟ بحال الماتيريال دو ترونسبور، الماتيريال انفورماتيك، ماتيريال اوتياج، par exemple les frais de constitution, etc. Alors que كاينين des actifs qui ne sont pas amortissables. بحالاش؟ بحال les terrains، بحال les immobilisations financières، بحال le fonds commercial et tout. بون هذا واحد ليكزامبل بسيط. باغ اكزومبل في لاني ان عندنا لا فالور ديال هاد لي زيموبيليزاسيون هادو اللي هما امورتيسابل هي 1 مليون دو درهم. في لاني ان بلس 1 ولات لا فالور ديالهم 800 ميل دو درهم. يعني اش؟ يعني عندنا اون ديبريسياسيون ديال 200 ميل دو درهم. يعني هاد لي زيموبيليزاسيون هادو فقدوا واحد لا فالور ديال 200 ألف درهم. فوالا هاد لا ديبريسياسيون هادي فين يقدر تجي؟ يعني شنو هو السبب ديالها؟ يقدر يكون لوزاج ولا لو طون، يعني لي موبيليزاسيون ديالي كل ما كنخدم بها كتقدام وكتنقص لا فالور ديالها، ولا لو بروغري تكنولوجيك. يعني ان هاد لي موبيليزاسيون ديالي قدام في لو بروغري تكنولوجيك، يعني خرجت شي حاجه جديده و لي موبيليزاسيون ديالي ما بقاتش يعني بيرفورمانت مقارنه مع داكشي اللي خرج. غادي نهضروا ايضا على الفوكابولير ديال هاد لي زامورتيسمون هادو. غادي نهضروا على لا فالور دوريجين. شنو هي لا فالور دوريجين؟ هو لو كو داشا ديال لي موبيليزاسيون، يعني شحال باش تقامت عليا هاد لي موبيليزاسيون هادي. كتسمى اوسي لا فالور دونطري، يعني شحال باش دخلت هاد لي موبيليزاسيون هادي. كتكون من لو بري داشا بلس لي فري اكسيسوار. وهاد لا فالور هادي غالبا ما كتكون بلوغ طاكس. امتى كتكون بالتي تي سي؟ ملي كتكون لا تي في نون ريكوبيرابل، باغ اكزومبل في لي فواتور دو توريزم. فوالا دونك خاصني نبقى نرد البال انني نخدم بلوغ طاكس الا كانت لا تي في ريكوبيرابل. غادي نهضروا ايضا على لا دوري دامورتيسمون. هي لا دوري دو في بروبابل دو شاك immobilisation fixée par les administrations fiscales. يعني كل immobilisation كتكون عندها اون دوري دو في بروبابل ديالها، وكتفيكسيها سميتو كيفيكسيوها لي زادمينستراسيون فيسكال، يعني الناس ديال الضرائب. وغادي نرمزو عليها بان. عندنا لو طو دامورتيسمون. Le taux d'amortissement, c'est le taux qui servira de base au calcul des dépréciations annuelles. يعني واحد لو طو اللي كيسمح لينا اننا نحسبوا هاد لي ديبريسياسيون انويل، شحال كتنقص من لا فالور ديال لي موبيليزاسيون كل عام. كنستعملوا هاد لو طو هذا باش نقدروا نحسبوا هاد لا ديبريسياسيون هادي، وكنرمزوا ليه بالتي. فوالا وباش نحسبوه تي هو كيساوي 100 على ان، يعني 100 على
la durée de vie ديال les mobilisations. مزيان. دابا l'annuité c'est la valeur perdue par les mobilisations chaque année. يعني شحال كتفقد les mobilisations من la valeur ديالها كل عام. فوالا. وكيفاش كنحسبوها انطلاقا من ديك لا فالور دوريجين او من لو طو d'amortissement. فوالا. دونك كتساوي لينا لانويتي كتساوي لا فالور دوريجين فوا لو طو d'amortissement. كنتمنى ان هاد لا بتيت بارتي تكون واضحه شويه، وان شاء الله في لا فيديو الجايه غادي نحاولوا نهضروا على لي سيستيم d'amortissement، سيستيم لينيير، سيستيم ديغريسيف، وغادي نعطيو فكره على اوسي l'amortissement dérogatoire اللي هو un amortissement purement fiscal. و ما تنساوش انكم تحطوا لي لي رومارك ديالكم، و كي جاتكم لا فيديو بويسك اول مره انني نديرها. الا عندكم دي رومارك pour se développer, n'hésite pas et bon courage.